عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا وصفة جديدة وفيديو جديد، يا رب يعجبكم بطريقة جديدة برضو زي ما تعودنا. هنعمل النهاردة شاورما فراخ. وانا مقطعاها قطع صغيرة. هي ممكن ينفع بالصدور وينفع ان هي بعملها بالوراك برضو، بخليها على حسب اللي انت عايزاه. وعندي فلفل الوان، وعندي بصل حلقات، وعندي توم، وعندي التوابل اللي انا هعمل بيها الخلطة. بصل وتوم بودر وملح، بابريكا، كمون وفلفل اسود. هنا الجديد اللي احنا هنعمله ان احنا هنعمل وصفة جديدة للفراخ. هنعملها وده ليمون برضو، عصير ليمون فريش. هنعمل ايه؟ هنحط العصير هنا ومعاه الثوم كده، وهنحط عليهم المكونات بتاعتنا. هنحط الاول الملح والبصل والثوم البودر والبابريكا والكمون والفلفل الاسود. هنضربهم جامد كده ببعض كده. دي بتدي طعم جميل قوي قوي للشاورما كده. وبحط عليها الفراخ كده، وهقلبها كويس قوي عشان كل المكونات بتاعتي تدخل في بعض وتدي طعم للشاورما. هحط بقى المكونات دي مع بعضها في التلاجة لمدة ساعة او ساعتين، ولو قعدت اكتر يا ريت، بتدي طعم احلى وريحتها بتبقى جميلة زي بتاعت بره بالظبط. هحطها في التلاجة لمدة ساعتين وبعدين هنرجع نقول هنعمل فيها ايه تاني. اهو انا ريحت الفراخ بتاعتي في التلاجة حوالي ساعة، وبعدين دلوقتي هحطها على النار. هحط معاها طبعا البصل، وهحط الفلفل الالوان. هوريكم ازاي. اهو ده كده معلقتين سمنة على معلقتين زيت. هعمل كده، هحط بس ايه، هحط بكمية صغيرة عشان ما تفقدش السخونية بتاعت السمنة بتاعتي، عشان تاخد كلها الصدمة كده اهو. ريحتها جميله جميله وهتعجب الولاد قوي، زيها زي بتاعت المحلات بره اهي. والسر هنا في الطعم بتاعها هي التتبيله اللي انا حطيتها الاول اهي. مش عايزه احط الكميه بتاعتي كلها، عايزه احط دول الاول اخلصهم وبعدين ارجع احط النص التاني كده اهو كده. هسوي دول وبعدين ارجع احط الكميه الباقيه معايا من الفراخ. انا هسيبها كده تشرب الميه بتاعتها وبعدين احط بقيه المكونات بتاعتي كده. بقى استنينا لغايه ما شربت شويه من الميه بتاعتها. هنحط بقى البصل كده اهو ونقلب. هيدبل برضو معانا شويه ونروح حاطين الفلفل اهو. انا كده دبلت البصل شويه وبعدين هحط معاها الفلفل الالوان، وانا هحط دي كمان من عندي عشان يدي بس طعم. اللي عايز ماشي يحطها يعني، مش عايز خلاص مفيش مشكله كده. شايفين الالوان بقت جميله ازاي، والريحه بقت جميله جميله. يا رب تعجبكم. احنا خلصنا الشاورما اهي زي ما اتفقنا بنفس الشكل، وكل الحاجات اللي فيها هتبقى جوسي كده، مش دبلانه قوي يعني. عملت معاها سلطه بلدي، وممكن ناكلها بالعيش، وممكن اعمل بيها رز، وممكن سندوتشات في المدارس للولاد برضو. ممكن تحطيها على مكرونه، على اي حاجه.
يا رب يكون الوصفه عجبتكم. لو عجبتكم الوصفه يا ريت تعملوا لي لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد انا بعمله. مستنيه الكومنتات، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.